هلاو، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم مقطع جديد. اليوم الفيديو حنفاجئ نوشة. البارحة نوشة تمنت تجيها هدية من المتابعين، فبيبي سمعتها واليوم راحت جابت لها هدية، فاحنا حنفاجئها ونقولها جتك هدية من المتابعين. خلينا نشوف شنو ردة فعلها. وهسه حصيحة. نوشة. نعم. تعاي. شكرا. جتك هدية من المتابعين. صدق؟ اي، ذيك وراك. بيبي ماما جابت بيبي، بيبي حيل صغير، يا الله حبيبي. هاي هنا. شو راويني؟ خل اشوف بيبي. الله، منو جاب لك؟ من المتابعين هدية. من المتابعين؟ يلا من المتابعين، من المتابعين، ان شاء الله يقومون يجيبوا لك هدايا المتابعين. بلكت. ان شاء الله تصعد القناة مالتكم ويصير عندكم متابعين هواية ويقومون يجيبوا لك هدايا. بنية ولد؟ بنية، ما تشوفين شعرها؟ شو؟ شنو اسمها بالله؟ هاي ايش راح تسميها؟ فكر يا عبد. فكر يا عبد. شمس. شمس؟ شمس؟ يلا. على اسم المعلمة مالتها. حنخلها. فكري. طيب بجد. الله، أمنيتي طاق، بس ما نقدر نلمسه. ليش؟ من هذا. يلا ماما من تصيرين زينة بعد. قراصات، قراصات حمراء، الله. يلا. لوني المفضل. اوكي، لونك المفضل احمر؟ احمر، احمر وابيض وهاي ازرق ورد وهاي. عاش بقيت. هاي ما ابغى مفضل، كل الالوان تحبيها. بنفسجي. يلا هاي شنو؟ هاي بيض، هاي بعد اكو شيء؟ تبغى هاي مؤشرات. الله. الله، وبالعافية نوشة. الله يعافيك، وشكرا متابعينا، ويلا bye bye. لا تنسون ال like وال share وال subscribe وتفعيل الجرس. bye bye.